من الصويرة. اليوم السبت، والله ما عرفتش 19 ولا 20. البحر كيبان زرق والجزيرة كتبان المرسى. المهم هذه رسالة للأصدقاء ديالنا، حنا جهة العمالة، الأروكاريا، النخلة، طاكسيات زرقين. انا سيدي تسمع الصوت ولا ما يتسمعش ماشي مشكل. المهم واو على منايضر كاين تما، راه تنعاود نرجعو ليه بشوية. زومي زومي كاع سير الكات. هاد الجزيرة راه تما فيها الجامع وفيها الحبس وفيها شي جزر وفيها تما عوامة البحر. شوية هذيك ها المرسى تما هي. انا سيدي انا سيدي انا سيدي. سلام. جيت الأمانة يا بني. البحر تما مضوي. السلام عليكم. لوبي من اسف.